السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة 3D سهلة جدا وبسيطة ومميزة جدا في نفس الوقت. الوحدة ممكن نعمل منها أكتر من حاجة، نقدر نعمل منها مفرش سرير، بطانية بيبي، شال مستطيل، كوفية. ممكن ندخلها كمان في الشنط، يعني نقدر نعمل منها شنطة من المربعات، وكمان تقدري تعملي منها سجادة أرض مميزة من المربعات اللي هنشغلها مع بعض النهاردة. تسمح لنا نستخدم فيها اكتر من لون، يعني بتكون مميزة جدا باستخدام اكتر من لون، لكن طبعا مش هتقول لا لو يعني اشتغلنا فيها بلون واحد. هستخدم معاكم النهاردة خيط صوف متوسط السمك، اللون التركواز والاصفر، وهنحتاج كمان للماركر او علامة او اي خيط طبعا مختلف نقدر نحطه كعلامة، مع ابرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل باللون الاصفر. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة للهوا بالشكل ده. داخل الحلقة بدخل بلف الخيط وبخرج منها، وطرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية بقول بسم الله الرحمن الرحيم، هبتدي اشتغل سلسلتين، بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط واخرج منها كده 1 2، واشتغلت سلسلتين لاني واحدة منهم هنشتغل فيها والتانية هتكون ارتفعنا لغرزة الحشو، وهي غرزتنا النهاردة ملكة الفيديو او ملكة المربع معانا النهاردة. بنشتغل دايما بغرزة الحشو فقط لا غير، مش هشتغل بحاجة تانية غير غرزة الحشو النهاردة. وبشتغلها فين؟ بشتغلها في الحلقة الخلفية في الباك لوب، ما بشتغلش تحت حرف الفي خالص. هسيب السلسلة الأولى ومعايا حلقة على الإبرة، بدخل في الحلقة التانية، السلسلة التانية في الحلقة الخلفية، أسحب الخيط وأخرج. بقى معايا حلقتين بلف الخيط وأخرج منهم. أول غرزة بشتغلها كده بشكل طبيعي من غير ما أحط لها أي علامات. تاني غرزة في نفس الفراغ، وهبتدي أحط الماركر بتاعي علشان أعرف دايما الغرزة اللي في المنتصف وابتدي أشتغل عليها هي التزايد. وتاني في نفس الفراغ هدخل وأشغل كمان غرزة حشو. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو وهلف شغل الناحية التانية. طيب احنا كده هنشتغل فين يا بنات؟ هنشتغل في الحلقة الخلفية. انا عندي ده حرف الفي، الضلعين اللي هو الامامي والخلفي، وتحته فراغ. مش هشتغل في الفراغ اللي تحته خالص، على مسافة ارتفاعي للمربع كله مش هنشتغل تحت الفراغ خالص. طيب هنشتغل فين؟ انا عندي هنا الحلقة الامامية الفرونت لوب، والحلقة الخلفية الباك لوب. هسيب بقى الفرونت لوب مش هشتغل فيها اللي قدام وشي، وهروح للباك لوب الحلقة الخلفية واشتغل فيها الغرزة بتاعتي. مكان الماركر يبقى المكان ده هعمل فيه تزايد، هشتغل فيه غرزتين بس بردك فين؟ في الحلقة الخلفية في الباك لوب. هدخل اشتغل 1، تاني في نفس الفراغ 2، وكمان 1 3. بس في الغرزة رقم 2 اللي في المنتصف، يعني احنا اشتغلنا الغرزة اللي في المنتصف دي رقم 2، هحط الماركر بتاعي فيه. هرجع هيقابلني اخر غرزة بدخل وبشغل فيها غرزة حشو 1 بس بردك في الحلقة الخلفية. تاني برجع ارتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. هقابل كل الغرز اللي قصادي، طبعا الغرز اللي قبل الماركر بشتغل فيها 1 بس في الحلقة الخلفية. كل شغل في كل سطور في الحلقة الخلفية في الباك لوب من السلسلتين اللي هما بيدوني شكل حرف من الحلقتين عفوا اللي بيدوني شكل حرف الفي فوق الغرزة. كده 1 ولا بعدها كمان 1. بكده اكون وصلت فين؟ للماركر بتاعي. هنشيل الماركر وهشتغل في الحلقة الخلفية كده 1 2 في نفس الفراغ، وفي رقم 2 دايما بنحط الماركر بتاعنا زي ما احنا شايفين. تاني في نفس الفراغ بكمل تالت 1، هيقابلني زي ما كان عندي 2 في البداية هلاقي بردك 2 على اليسار عندي في نهاية السطر. 1 2. لسه طبعا شكل المربع بتاعنا مش بيظهر دلوقتي، لكن هيبتدي يظهر هو كده. بصوا المربع احنا كونا مربع صغير جدا، بس لسه كل ما بيكبر معانا بيكون شكله اوضح، علشان طبعا بيبين لنا الحلقة الامامية اللي احنا كنا سايبينها في الشغل. هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. بنسيب طبعا السلسلة واروح لأول غرزة في الحلقة الخلفية، بشتغل 1 غرزة حشو، والغرزة اللي بعدها كمان 1 غرزة حشو في الحلقة الخلفية، والغرزة رقم 3 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. هيقابلني الغرزة رقم 4 في المنتصف، فشيل الماركر وداخل نفس الفراغ بشتغل 3 غرزة حشو بردك في الحلقة الخلفية. 1
2. وطبعا في رقم 2 ما ننساش ان احنا دايما بنضيف الماركر علشان نعرف مكان ايه التزايد عندنا. المربع هنا احنا اشتغلنا واحد يشبه له او شكله بالظبط، بس مع اختلاف ان احنا كنا بنعمل زاوية في المنتصف فيها سلاسل. هنا انا ما بشتغلش سلاسل خالص، انا المربع بتاعي كله بيتكون من مجموعة غرز وفيها تزايد فقط لا غير. والتزايد عندي بيكون فين؟ بيكون في الغرزة اللي في المنتصف دايما. كمان واحدة يبقوا 3. ارجع للثلاث غرز الباقيين، بشتغل فوق كل غرزة منهم غرزة واحدة كده. 1 وكلهم في الحلقة الخلفية الباكلو. 2 3. بفضل بصوا احنا كل ما هنيجي نرتفع هنبتدي نكون مربع. انا كده عندي خلاص مربع مكون من 4 اضلاع، والاضلاع بتاعته كلها متساوية زي ما احنا شايفين، لان عدد الغرز بيكون 1 في كل الاتجاهات. واحنا عارفين طبعا ان غرزة الحشو بيكون ارتفاعها زي عرضها 1 في الحجم بالظبط. هرتفع سلسلة وهكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شفنا. فوق كل غرزة من الغرز اللي قبل الماركر بشتغل غرزة واحدة بس في الحلقة الخلفية، وداخل المكان بتاع الماركر او العلامة بتاعتي بشتغل 3 مرات بس كلهم في الحلقة الخلفية. وفي الغرزة اللي في المنتصف رقم 2 بحط الماركر الجديد بتاعي، وارجع في الجهة اليسار بشتغل بردك على كل غرزة من الغرز اللي هتقابلني غرزة حشو واحدة بتكون بردك عندي في الحلقة الخلفية. هكمل مجموعة من السطور بنفس الشكل دوت وارجع لكم نضيف لون جديد مع بعض. رجعت لكم تاني وكده في نهاية السطر رقم 12 اشتغلت معاكم 3 تقريبا، وكملت بعد كده لغاية ما وصلت ل 12 سطر زي ما احنا شايفين. المربع كده خلاص شكله واضح اكتر، وعلى فكرة هو من الجهتين بيكون بنفس الشكل. في اخر غرزة بندخل ونلف الخيط ونخرج. معايا حلقتين، هسيب بقى الخيط اللي باللون الاصفر وهبتدي اضيف اللون الجديد. هلف الخيط حلقة على الهواء وبدخل في الحلقة ألفها وأخرج منها كمان بعقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين اللي عندي على الإبرة، وابتدي أرتفع سلسلة وأكمل بقى بنفس الطريقة بتاعت الشغل اللي احنا بنشتغل بيه. بشتغل على كل غرزة غرزة زيها لغاية ما بوصل للماركر، وكل الغرز بتاعتي بتكون في الحلقة الخلفية من السلسلة أو حرف الفي لكل غرزة. بدخل في الحلقة الخلفية ومعايا كمان طرف الخيط اللي هو ايه بتاع البداية عشان نخفيه مع بعض كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. مكان العلامة بنشيل الماركر وبشتغل في نفس الفراغ بردك في الحلقة الخلفية 3 غرزة حشو، وفي رقم 2 بحط الماركر الجديد بتاعي. 1 تاني في نفس الفراغ 2 وهضيف العلامة. مهم جدا ان احنا نضيف العلامة. لو ما عندكيش الماركر هتجيبي فتلة خيط مختلفة بتقصيها بتقطعي منها حوالي 10 سنتي، وبتيجي في المنتصف بعد ما بتخلصي الشغل بتاع يعني الغرزة بتاعتك بتسحبيها من تحت حرف الفي للغرزة بالشكل ده، وتسيبي جزء منها هنا وجزء منها الناحية التانية. بتعرفي ان المكان ده ايه هو المكان اللي انتي معلماه. كمان غرزة في نفس الفراغ يبقى رقم 3. هرجع هلاقي عندي بردك نفس العدد اللي كان على اليمين هلاقيه هو اللي على اليسار في الحلقة الخلفية كل شغل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بتكون جاية بكيرف مايل ما ننساهاش، وبنكمل العدد زي ما احنا شايفين. بالطريقة دي بنقدر نضيف اي مجموعة الوان احنا حابينها. ممكن نشغل المفرش كله بلونين بس، ممكن نشغلهم بمجموعة كتيرة من الالوان اللي هي الفوسفورية بتكون حلوة جدا وجميلة، او باكتر من الوان. يعني ممكن تضيفي من لون واحد التدريجات بتاعته كلها في المفرش او في المربع الواحد.
المربع الواحد بيكون 20 سطر، 20 راوند. احنا كده اشتغلنا منهم 13، يعني اشتغلت 12 وبعد كده ده كان رقم 13. بكمل بقية السطور بتاعتي بنفس الطريقة، ان انا برتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية، وعلى كل غرزة بشتغل غرزة زيها لغاية ما اوصل لمكان العلامة. بشتغل في المكان دوت في الحلقة الخلفية 3 غرزة حشو، وفي الغرزة رقم 2 بحط العلامة الجديدة بتاعتي، وارجع اشتغل على جهة اليسار نفس العدد اللي بشتغله على اليمين هو اللي بيقابلني على اليسار. هكمل لغاية ما نوصل لنهاية المربع وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر الرقم 8 اللي هو طبعا رقم 20 بالنسبة للألوان كلها، او للمربع بتاعنا النهاردة. زي ما احنا شايفين قد ايه مميز وجميل وسهل جدا وبسيط في نفس الوقت. في اخر الغرز عندنا بنشغلها مع بعض. في نهاية المربع طبعا مش هنختمه بالطريقة دي، لا، طريقة ختام المربع بتاعنا هتكون ازاي؟ في نفس المكان اللي انا فيه هشغل كمان مرة. انا كده اشتغلت على السطر ده، هبص الاقي ايه على جنب الشغل؟ انا عندي هنا غرزة، والغرزة اللي بعدها غرزة، والناحية دي اهي غرزة. بصوا في كل صف بيقابلني بشتغل غرزة واحدة. بمشي على كل غرزة غرزة، غرز الحشو اللي بنشغلها على جانب المربع بالشكل ده بتسهل عليا طريقة التشبيك اللي احنا بنشبك بيها. ممكن لو مش حابة تشغليهم مفيش مشكلة، هتشبكي ايه كل مربعين في بعض بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها وخلاص. لكن كده برضك طريقة تسهل علينا تشبيك الوحدات بشكل سهل بسيط مميز. كده وصلت للمكان اللي انا ابتديت من عنده، اللي هي السلسلة اللي اشتغلت فيها. هشتغل فيها برضك 3 غرزة حشو كده، 1 2 3. هيقابلني الطرف التاني، اشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها، لغاية ما بوصل الى الجهة الاخرى. زي ما احنا شايفين كل مكان بيشبه للزجزاج بيكون داخل لجوه، بيكون فيه 2 غرزة، واحدة هنا وواحدة هنا. في اخر غرزة عندي بشتغلها بالشكل ده زي ما احنا شايفين، بكون قفلت المربع بطريقة سهلة جدا وبسيطة، بتسمح لي بعد كده ان انا اشبك بطريقة ايه سلسة وما فيهاش اي صعوبة. بعد كده بشد الخيط بالطريقة دي مسافة 10 سنتي واقص، وبعد كده ابتدي انضف الخيط بتاعي. طريقة التشبيك اما بطريقة الخيط والابرة او بطريقة غرزة المنزلقة، وموجودة عندكم على القناة. اللي يحب يراجع طبعا طرق التشبيك، اتمنى ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.